قصيدة بعنوان صمتي. أحكي وأجول بين نفسي، لا أدري أي مخبأ ليأسي. صدمتني الحياة بولدي، إن صهرت مثل بركان أسود. بلغ مداه البحر ولم يبلدي. لما؟ لما طفلي وحده توحدي؟ لو كان دواؤه مني لاعتصرت كبدي، لكن لا حيلة لي في حكم الأحاديث. أرى عيون الشامتين بغير مقصدي، أم هي نظرتي وظلمتي والنار المتوقدي. أناديك ربي لتغفر ما بصدري، ويكون هذا اليوم مولدي بعد ولدي. صبره مدرستي وعزم اجتهادي، لكلامي وزن إذا حولته لفعلي. وشيدته كقصر وملأته براحة البال، وكسرت ضعفي ففيه صلاح حالي. ونشرت حبي وتفاؤلي لمن هم حولي. يا نفسي هذا امتحاني وفيه عبر لا أعلمها، فبشرايا بهدية قد اهتديت بها. يوم أسافر فتكون لي فيها النجاة، فها صمتي حكى ليكسر حاجز الصدى. شكراً.